نديروا البسطيله الجزائريه، البسطيله اللي هي ارث جزائري، ارث. السلام عليكم. في هذيك مانيش معاك، سمحي لي. البسطيلة مغربية، أصل تاعها من فاس، وكلمة البسطيلة جات من الاسبانيول. كان يقولوا لها في الاسباني البسطيلة، يعني un gâteau ولا une tarte en français. هذا ما كان. بنكذبوا على رواحنا ونقولوا هذه البسطيلة جزائرية وكنا نعملوها في العراسة تاعنا في الجزائر. لا لا، هذه حرام وما نكذبوش على رواحنا، احنا مسلمين الحمد لله. تحبوا نتوما تروحوا لجهنم، انا ما نروحش لجهنم. مغاربه خوتي وبلادي الجزائر ونبغيها ونموت عليها كما نبغي المملكه المغربيه من طنجه حتى القويره. و jamais jamais نخلي كاش واحد يعمل فتنه بيناتنا، الحمد لله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.